امبارح كنا واليوم نحنا، بكرة رح نطلب تيتي على تيتي. بالشارع شفنا كانت عم تعمل. برمي سلامي ما عم تفهمي كلامي، مرقت قدامي وما عم شوف القصة اني داير بالي، ما بخلي حدا يرضى خليني بحالي عاملي معروف. تتساءل هالكاميرا علي وبعدين بحبها، كل مرة بتعملها فيي وما عم بتربى. تتساءل هالتيتي علي وبعدين بحبها، بحبها، كل مرة بتعملها فيي وما عم بتربى. الكاميرا اسمها تيتي تيتي، امبارح رحتي وهلا جيتي. الكاميرا اسمها تيتي تيتي، مثل ما رحتي مثل ما جيتي. رح بشعل مثل الكبريتي ويسلم لي قلبك. تيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي. تيتي تيتي يا تيتي وين تخبيتي؟ طول بالك لا تهتم، اضحك وفرفش وانسى الهم. طول بالك لا تهتم، اضحك بعبك وانسى الهم. ما فيي طول بالي، ماشي عم حاكي حالي. طلعت هالتيتي غالي وعملت فيي تيتي. شنكاتا زبطناهم وعالميزورة قسناهم، كلهم صورناهم وانت اللي بقيتي. جهزنا المقلاية والتيتي مخباية، بالشارع رايح جاي ورحتي ونسيتي. تيتي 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 مثل ما رحتي جيتي. تيتي تيتي يا تيتي وين تخبيتي؟ والله كان بالمحل، مثل ما رحتي جيتي. بس ما في حليب العنزة، ما فيها حليب. ياكل ياكل يعطي ياكل. وين الشباب بالمطعم يا ابني؟ طيب ماشي. في جدة يا ابني، هذا هداد يطالعنا من بعيد. يا هداد بعت لنا حدا لهون. ايش فيك؟ ايش فيك؟ حبيبي لهون اذا بتريد، صار لي ساعة عم نادي لكم، وينكم؟ شو هالشغلة هاي؟ كم مرة الواحد بده ينادي لكم؟ وينه معلمة؟ نادي لي الميكرو، روح نادي لي اياه، خلصني منه. عبد الله 337. ثاني بعت لي اياه. شو حدا يجيب الفرنجي؟ النادي نحن بنروح على طاولة ثانية. مسيو عبد الله، خلينا ندخل على المشهد هلا. في ناخذ ليش عم تطلع يعني؟ شو عملنا نحن؟ يا ابوي ما حد طالع فيك انت. يعني انا بدي افهم بس شغله واحده، عفوا، بتتدخل يعني قاعدين على الطاوله طلبنا علاقتنا بالجرسون، شو حضرتك لك علاقه؟ بدي افهم. يا ابوي خليك انسان، okay؟ إيه؟ اذا هذا شيء انساني يعني الرجال جاك، okay؟ إيه؟ كل شيء طلبك انت وخلص طلبك. عم ننده صرنا، عفوا، بعدين مين حضرتك؟ عفوا، عم تحكي مع الفنان عبد الله الجريان من الامارات. استاذ عبد الله الجريان من الامارات، وانت مين حضرتك؟ فنانة باسلة علي. والنعم، اهلا وسهلا. خليكم بالترابيزه تبعكم وما تتدخلوا باشياء الاخرين. اهلا وسهلا. اذا بتريدوا. معلش. يعني لازم الواحد يعني خليك انسان اخوي، خليك انسان، يعني معلش. هذا شيء بخصني انا واصحاب المطعم. اذا خلص روق روق. ايه. لا تعصب، اتركك منه. وينه هذا؟ لو سمحت اخوي، ترى احنا قاعدين نقرا ونراجع، فممكن بهدوء لو سمحت. ما سمعت. اقول قاعدين نقرا بالنص، عندنا مسلسل احنا قاعدين نصوره، فاحنا قاعدين نعمل بروفا مع بعض يعني. فيك توطي صوتك؟ لا، ممكن انت توطي صوتك شوي. يا ابني. جرسون؟ يا بطيخ. هذا هداد. انت شو تقولين؟ تقولين هذا هداد جاي من بعيد، يعني ممكن يكون صوت داخلي و نطلب عصير؟ لو سمحت بس نبغى عصير برتقال. أنا يا أخ ساعة بنادي لك، ساعة وين العصير؟ بسرعة بدي أجيب الفناجين وجيب عصير. شوف يعني شوف هلا بجيب. يعني أنا الحين أطلب عصير؟ شو الشغلة يعني؟ يعني من أول طلبت قهوة؟ طلبت قهوة الفناجين بلا ما نعملنا مشكلة. املي. شو الحين أنا طلبت عصير؟ عصير لو سمحت، عصير برتقال. على عيني الأستاذ. أبغى يكون fresh. تكرم عينك غير. الله يخليك، بس لا بس عصير بس لو سمحت. على عيني تكرم. معلش لو سمحت. على راسي. لا تتأخر علينا. ايه ما عليك. تكرم عينك. ما بدي اقول لك شيء. بتعرف انت لقمة عيش. يا ابني دايما بهدوء بهدوء. امرك استاذ. يلا يا بطيخ يا زفت. كيف بيعملوا يا حرام، ليه هيك؟ يلا يلا. رحنا عنا تصوير مشهدين. لا لا هم ثلاثة، اثنين نهاري واحد ليلي. خلص سيبك منه. الليلي اللي اقول فيه شلونك يا نفل؟ ايه زينة زينة يا هداد. وانت شلون بقولها؟ عشان اكررها لك. جاب العصير. يسلموا، يعطيك العافية حبيبي. انت تعال لك شوي، انا ما قلت لك قيم الفناجين وشو بدنا عصير؟ يا عم لقلة هالادب. شو دقيقة ونص ساعة قلنا قاعدين عم ننادي ونعيط ونزعق. استاذ عبد الله، طلبي انا اول هدول تاخذهم قبل ما تسلم لاي حدا اي طلب. يلا تفضل شرف، هدول بتقيم هون مثل ما اطلع بيت. ليش ما محترم حالك؟ لا ليش ما محترم نفسك؟ لا عندك انسانيه، لا عندك اخلاق، لا عندك اي حاجة. يا ابوي هذا اكل عيشه. ما عم يسمع. لا مش ما يسمع الكلمة. انت لو كلمته باحترام، لو كلمته باحترام بيكلمك باحترام. يعني مو قاعد هون؟ ما بشغل قاعد هنا ولا هنا. ما شفت فيه الا نادي واحد انت تنادي له، كل ما نادي واحد انت تنادي له. عصير مثل ما يخدمك بيخدمني، مثل ما هو بيخدمك بيخدمني. طيب ما لكن انت ما تعامله، لا ما تعامله بهذه الطريقة. انسان، هذا انسان اكل عيشه، بشر. كمان لازم يشوف انا شو بدي طلب. نفس الشيء حبيبي، انا منه طلب منه. okay انا طلبت منه خدمني، انت طلبت منه عصير. انا اي واحد منهم بيزعجني فورا برميه بالمي، هيك طبعي. لا والله هيك انا طبيعي. شايف حالك انت؟ مو شايف حالي. شوف شوف يا اخي، شوف يا كل واحد خرب. لا لا مو خرب مزاجه، هذا البشر. شوف انت مو بشر. انا ترابيزتي هي لازم تكونوا على الاقل محترمين. انت تضلك قاعد هون ما لازم احترموني واحترموك، جابوا طلباتك، انا طلبت قهوة انت طلبت قهوة، جابوا لك القهوة شربت انت والمدام. طيب. صح ولا لا؟ انا شربت مع الانسة، شربنا قهوة وقعدنا وجلسنا، وانت كل ما انا اطلب شيء انت تطلب شيء. طيب يعني ما قعدت تقول كلام okay واسمعك. طيب ليش عم تتدخل بشغله مالك فيها؟ انت قاعد تتدخل بعد. انا ما تدخلت فيك. لا تدخلت. ليش انت مو محترم احد؟ انا مو عم ليش انت مو محترم احد؟ محترم يعني الان هذول بشر، رميت الاول انا سكت، رميت الثاني ليش؟ شو هن الك؟ رزقته شو هن الك يعني؟ بشر! واذا بشر يعني شو صاير فيه؟ كانوا الصبح عم يسمعوا. انت ليش مو محترم حالك؟ انا محترم حالي. احترم نفسك ولا لا؟ محترم نفسي. احترم نفسك. محترم نفسي. احترم نفسك انت ولا لا؟ محترم نفسي. ليش مو محترم نفسي؟ انت مش محترم، انت مش محترم. ليش رامي البشر؟ هذا البشر انسان. واذا نزل بالمنزلية انت شو صار يعني؟ انا نزلت الماي؟ انا نزلك تجرب؟ انا نزلك تجرب؟ ليش تنزلني هن بس؟ ليش نزلته؟ ما سمعوا كلمتي. جرب جرب. ما سمعوا كلمتي. جربت الماي؟ جربت؟ كيف عرفت ان انا موجود؟ هي المتآمرة. واصلة؟ طبعا انا خبرته انه رح نعمل بروفا انا وانت هون. ملعوبة. يعطيك العافية. الله يخليك. تيتي تيتي. تيتي تيتي. في مثل يقول لك تيتي تيتي، مثل ما رحتي مثل ما جيتي. يعطيكم العافية. سلمنا على الكاميرا مع الزمان. وهي وحدة مني إلك. والله كان بالمحل. موبايلي انسرق، بس رني الله يوفقك. شوفوا يا عم مسكر يا عم عم يرن. يا رب يطلع ابن حلال. الو. الو مرحبا. اهلا. بالله هذا الموبايل اللي معك لإلي، لقيته شيء انت؟ في اشياء خاصة كثير. طب هلا شو اللي يعني بدك ترجعه ولا شو؟ لا وهلا فت على المحل قال لي حقه 30,000 هذا. ايه. ايه وشي 7000 حق الارقام. بده 30,000. طب قولي له جيبه. جيبه بقى يلا. انا قلت 37. هلا قلت حق الموبايل 30، غير حق الموبايل ما رح اعطي. ايه بتعرف انه هذا الجوال تبعي محطوط على رقم، بس انحطت فيه بطاقة تانية رح يوصل لعندي فورا. الرقم اللي رح ينحكى منه رح يوصل لعندي فورا، وقتها بتصل بالشرطة وبعرف مين اللي حكى منه. حبيبي هذا الموبايل فيه شريحة وينحط الرقم. ايه طيب okay خلص مثل ما عم بيقول بياخذوا، قال بياخذوا ما في مشكلة. 30,000 بيعوا لما بتعطوني. وينك انت؟ انا بدي اطلع هلا اسافر. هلا وينك انت لنجي ننظرك نعطيك مصاري؟ بدك تسافر على وين؟ على جهنم يعني؟ بس تعطيني اسم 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 مشان اتاكد انه الكم هذا وركي واني حسن. بدي 38,000 هلا. هلا كل 38 كل ما اعطيتك اسم بدك تقعد تزيد لي يعني التسعيره. اعطيني اسمك مشان اعرف شو الموضوع، انه ثبت عليكي. رانيا اسمي. شو لابسه؟ هون هي لابسه بنفسجي. انت لابسه بنفسجي؟ الو يا اختي. انا لابس طاقية بيضاء ايه وقميص قاعد عم تعمل فيني مقالب يعني، بس مقلب صغير هيك على الناعم. إذا بيرن إذا حرامي بده يسكر. مرحبا معلم. أهلا. أنت وين؟ قل له كنت مين معي؟ نحن هذا الرقم نسيته هلا صاحبته هون عندك. وين عندي؟ عم بقول لك أنت وين؟ أنا بعيد، أنا بالباص. بالباص وين؟ بدي سافر. ايه بأي باص؟ قل لك لونه؟ ايه أبيض وأحمر. وين؟ بالكراجات. الكراجات. ايه خليه مع الكولا بكراجات الهوب هوب المول الجديد. هوب هوب بالضبط، طالع على الضيعة أنا. إيه معلش لا تاخذ جوال معك لأن ليك صاحبته جنبي إذا بتريد، يعني أنت معلم الدنيا فيها الله. بدنا نبيعه. ايه ايه فهمنا. انت وين لاجي اخذه منك؟ انا جنبك صرت، انا ليكني بالعباسيين. وين ناخذه منك؟ وانطقنا برا على باب الكراجات. انا بالباص يا اخي، انا بالباص. إيه لا تمشي، خليه برا تحت، حطه بالكشك، حطه عند الشرطي تبع تفتيش الشناتي. طيب مين بده يعطيني حقه؟ ايه ايه بعطيك حقه، قديش بدك حقه بعطيك حقه. حقه 30000. ايه ايه يلا جاي اعطيك 30000. لك انت بدك تعطيني 30000؟ ايه ايه بعطيك مليون اذا بدك. حق الجوال شو بجيب مليون؟ ايه بركي يلا انطرني. ها شو لابس انت؟ انا لابس قميص كارو وكزلوك شمسي. طيب قديش في شحن؟ لا تطول بالك علي، انا هذا الرقم حافظه وبعرف هذا الرقم. الله يرضى عليك ويرضى عنك، انطرني جاي. يا اخي بعت لي مصاري. ايه يلا جاي. هيك بعرف كان بالمحل هذا كأنه، والله كان بالمحل. هذا زياد تبع الكاميرا الخفية. لك لا والله كان بالمحل هذا، معقول هو اخذ موبايلي؟ زياد تبع الكاميرا الخفية. ليه استاذ زياد؟ الو كيفك؟ تمام منيح؟ منيح. هلا بعرف الواحد بيشعر بألم. مزبوط؟ طيب انت حاطط قلمين مشان شو؟ هذا رصاص وهذا ازرق. ايه. الله يبعد عنك الرصاص. انا صدق قلت له اذا موافق الوضع. شفتها وينها؟ هلا انا عم دق على هالرقم، عم اقول لك انا صاحب هالرقم وصاحب هالموبايل. عم اقول لك انا وين يعني انا صاحب الموبايل، الموبايل غالي ويعني بتقلي بدي بيعه للموبايل. يا الله كنت هذا لك الموبايل؟ لا مو لإلي والله، لوحده والله. هلا عم تحكي معي. اختي له. شو بتقربك؟ اختي. اختك؟ ايوه. اشتري لها غيره يا اخي، انا لقيت اياه. لك شلون لقيته بدك اياه يا ابن الحلال؟ بصير الحكي هذا؟ غالي غالي، نوعيته غالية غالية. لك انت يعني انت ابن حلال ولا ابن حرام؟ هي وحده من الثنتين، لا بتقلي انا ابن حرام لا بتقلي ابن حلال. يعني اذا قلت لك انا ابن حرام بتسامحني فيه؟ انا ما بسامحك، لا ليش لحتى سامحك؟ يعني انا شو جايب حقه من الشارع؟ انت لقيته بالطريق، المفروض انك انت تتصل بصاحبه. ابعث لك الارقام يعني برسالة. لك انت شربان شيء يعني؟ فيك شو بعلك شيء صاير لمخك شيء انت؟ طيب اللي عم يحكي معي بني ادم ولا معقولة هذا حكي وهذا عمل؟ مو عيب عليك يعني؟ لك في صور كثير حلوة. لك شو بدك بالصور؟ لا تقعد تتفزلك هلا. يا الله. طيب اعطوني 40000. شو عم تحكي انت يا زلمة؟ انت اللي عم يحكي انت فيك عقل، فيك مخ انت يا زلمة؟ ليش ليش؟ لك هذا حكي بصير هذا الحكي يعني؟ شو 40000 يعني؟ يعني 20 شو عم تحكي؟ 20. شو 20 ب 20؟ شو 40000؟ انت شو انت عم تحكي من عقلك؟ اللي ملاقي الموبايل كانه اهبل، عم يقول لي بدي 20000 حق الموبايل و20000 حق الارقام وانا بدي بيعه وانا ما بدي رجعه. مين؟ يا الله. الو الو. ايوه مرحبا. اهلا. هلا عم حكيك من جوال. شو قال لك؟ شو حلو جوالك والله، رقم خاص باينتك والله، معك مصاري وعمله اصول الشغل. قل له اللي بدك اياه مشان الله. اصول الشغل؟ انا بالجمعة بلاقي لي جوالين ثلاثة. شغلتك يعني تلاقي جوالات؟ مو بس بلاقي، اسرق. طب قل لي وينه؟ بتمشى هلا انا وياك. هلا انت وين انت بالضبط لاتمشى انا هيك اروح لعندك؟ هلا بدي اشوفك هيك، معاش انا مو بعيني الجوال، بدي اشوفك. شو انت شو طلعت البارده، طلعت البارده. البارده؟ ايه بتمشي 25 كيلو. بعيدة بعد في نزلة كذاب يا معلم. نعم بيبي، في نزلة السخنة. نزلت، أنا ما بعرف بالضبط، أنا طلعت الباردة كأني مارق فيها، بس أنا ما بعرف. الباردة، اسمعني خليك اسمعني، طلعت الباردة عرفتها؟ عرفتها. نزلت السخنة؟ ما عرفتها. ايه هدول لغوا الطلعة ولغوا النزلة، ركبوا خلاط. شو ركبوا؟ ركبوا خلاط. شو أنت عم شو؟ انا بدي افهم انا اللي عم يحكي معي فيك عقل ولا؟ لانه مو معقول انت بدك تشوفني انا اخذ جوال بدك تشوفني، يعني شو انا اجدب لمسكك؟ طيب انا شو بدي اطلع على البرد كل المسافة هاي بدك تعذبني فيها؟ ما فيها شيء بالقطار. بالقطار؟ لا بالطيارة مش احسن؟ يعني ما بعرف شو بدك تشوفني، يعني ما بعرف. هلا انا بدي افهم انت معقول عم تحكي من كل عقلك ولا فيك يعني في شيء، ولا انت عم تسلب علي، ولا انت هيك عم تتمألس علينا؟ شو القصة؟ هلا المفروض انت ترجع لي الشريحة وانا بعطيك، انا شو بدك؟ بدك الموبايل بعطيك الموبايل اخي، خذ الموبايل بس اعطينا الشريحة، بيع الموبايل. هلا صاروا 40500 ليرة. ليش ال 500 ليرة هاي؟ حق المكالمة هي اللي عم حكيك اياها شو مجانا؟ البنت يعني ما عم مو حسنانه توقف على رجليها يعني. هاد كان. ايوه اخي؟ هاد الجوال لمين؟ والله هذا كان بالمحل اخي. قسما بالله وينك؟ جاء على بالي اخلي كل شيء بالحاره يتفرج عليه. ليه؟ هو شو؟ شو عم عامله فيني شي فيلم؟ فيلم شو؟ فيلم شو؟ كوع وبراغي. فهمني. وطلعه ونزله. ما بتعرفها طلعت، ما بتعرفها. والله انا رايح على البارده، يعني انا بدي اخذها، عم لها امشي معي على البارده انه طريق، بدنا بزت انا بالطريق. ايه. بحمل حالي بروح على البيت. وين هالكاميرا بس شفتها وينها؟ شفت؟ لا ما شفتها، اكيد بالسيارة. تيتي تيتي امبارح كنا واليوم نحنا بكرة رح نطلب تيتي على تيتي. بالشارع شفنا كانت عم تعمل برمي سلامي ما عم تفهمي كلامي، مرقت قدامي وما عم شوف القصة اني داير بالي، ما بخلي حدا يرضى خليني بحالي عاملي معروف. بتسأل هالكاميرا علي وبعدين بحبها كل. الهدية وما عم بتربى. تتساءل هالتيتي علي وبعدين بحبها بحبها، كل مرة بتعملها فيي وما عم بتربى. الكاميرا اسمها تيتي تيتي، امبارح رحتي وهلا جيتي. الكاميرا اسمها تيتي تيتي، مثل ما رحتي مثل ما جيتي. رح بشعل مثل الكبريتي ويسلم لي قلبك. تيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي. تيتي تيتي يا تيتي وين تخبيتي؟ طول بالك لا تهتم، اضحك وفرفش وانسى الهم. طول بالك لا تهتم، اضحك بعبك وانسى الهم. ما فيي طول بالي، ماشي عم حاكي حالي. طلعت هالتيتي غالي وعملت فيه تيتي. شنكاتا زبطناهم وعالميزورة قسناهم، كلن صورناهن وانت اللي بقيتي. جهزنا المقلاية والتيتي مخباية، بالشارع رايح جاية ورحتي ونسيتي. تيتي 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 مثل ما رحتي جيتي. تيتي تيتي يا تيتي وين.